السلام عليكم البنات، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت اليوم ان شاء الله ندير معكم فيديو جديد، هو الدرس ديال الجوج مغلف. دابا خدمت الدريس ديال الجوج. غادي نرجع دابا الخيط عندي لتحت، نبقى قابضه هاد الخيط تصبعي، نجي لهاد الغرزه هنا فين بديت الدريس، ونبقى ندخل بهاد الطريقه وندفع الفوق، ونرجع عاوتاني لنفس الغرزه وندخل الابره وندير حبكه، يعني هذا الحبك كيتسمى، وندفع الفوق ونرجع عاوتاني نفس الغرزه وندير حبكه اخرى. دابا درت 3، غادي نرجع ندير الرابعه، دابا هذه الخامسه. شفتوا البنات؟ دابا غادي نفرق بين الضريس والضرس بغرزه، عاد نبدل الدرس الثاني. الدرس الثاني ديجا خدمته معكم. نرجع دابا الخيط ندير لتحت، ندخل الابره هنايا، نلوي عليها 2 ديال المرات، ونرجع الخيط هنا الخيط الدائري الفوق ونرجع فيها. غادي نخدم الضريس ديال الجوج، ضربت في الثوب، رجعت الخيط اللي عندي لتحت، نلوي على الابره 2 ديال المرات بالخيط، نجي لهاد العوينه ندخل الابره في نفس الوقت، نلوي على الابره 2 ديال المرات بالخيط. شفتوا البنات؟ دابا نرجع الخيط عندي لتحت ونجي لهاد الغرزه الاولى ونحاول نطلع، ندير الحبكه الاولى ونطلع الفوق. شفتوا؟ نقبض الخيط وفي نفس الوقت كندخل الابره هنا لتحت ونخرجها في وسط الخيط الدائري، يعني راني ندير الحبيك. شفتوا؟ درت 3، نرجع ندير 4، دابا ندير 5، دابا نرجع نضرب غرزه، نفرق بين الضريس بغرزه عفوا، نرجع نخدم غرزه اخرى فيها نبدل الضريس ديال الجوج. شفتوا البنات؟ نخدموا الضريس ديال الجوج وفي نفس الوقت نرجع الخيط لتحت عندي ونبقى ندخل الابره في هاد الغرزه باش بدينا الضريس ونخرجها في وسط الخيط. هاي الحبكه الاولى، هاي الحبكه الثانيه وندفع الفوق، هاي الحبكه الثالثه، الحبكه الرابعه. ملي نكون نخدم شي جلابه قبل اليدين، يعني نفس الحبيك اللي نديرو في الضريس الاول نديرو في الثاني في الثالث، نبقى على هاد الطريقه غاديه. غادي نعاود معكم واحد اخر، الخيط الدائري لتحت نكون باغي نبدل الضرس، نلوي على الابره 2 ديال المرات ونرجع فيه ونخدم غرزه اخرى ونرجع الخيط الدائري لتحت ونلوي على الابره 2 ديال المرات. من كيديرنا الخيط هكا نحاولوا نصايبوه، نرخفوا الخيط ونجبدو، نرجع نضرب في هذه الغرزه العوينه، نلوي على الابره 2 ديال المرات. شفتوا البنات؟ نرجع في هذه الغرزه اللي هنا عندي في الاول اللي بديت بالضريس، الخيط راه عندي داير لتحت، ندخل الابره ونخرجو في وسط الخيط الدائري ونجبد الفوق، يعني حتى نعمر الضرس ب5 ديال الحبكات. شفتوا البنات؟ غادي دابا نضرب في الثوب وغادي نبدل الخيط ونخدم معكم الضريس ديال 3 ونغلفو معكم ان شاء الله.
ندخل الخيط في الابره دائما في اخر غرزه كنجي لتحت، ندخل الابره نثبتها في الخيط ونرجع نخدم غرزه اخرى. دابا غادي ندير لكم الدريس ديال 3. دابا غادي نخدم الدريس ديال 2 كما خدمت معكم، ونرجع نضرب في الثوب. هذا هو الدريس ديال 2. ونرجع نضرب في الثوب، نلوي على الابره 2 تاع المرات، نطلع الضرس ديال الفوق، نجي لهاد الغرزه نلوي عاوتاني لها 2 ديال المرات، نجي لهاد الغرزه نلوي عاوتاني لها 2 ديال المرات. ها هو الضريس ديال 3. نفس الشيء غادي نجي لهاد الغرزه اللي فاش بديت الضريس وندخل الابره والخيط دائري لتحت، ونبقى نخدم الحبيك، نطلع الفوق. هي الحبكه الاولى درتها، هي الثانيه، هي الثالثه، الرابعه، الخامسه. هادو الحبيك خصني الاحسن تقبضوا هذا الخيط. استنى نعاود معكم واحده اخرى. 5، هي 6. شفتوا البنات؟ خص هذا الحبيك يجي هنا ما يجيش يعوج. غادي نعاود معكم واحده اخرى. دائما نفرقوا بين الضرس والضرس بغرزه. نخدم الضريس ديال 3، نرجع هنا نضرب 2 لويات. شوف هذه الضريس ديال 2، نجي لهاد الغرزه ونجي هابطه بها، نجي لهاد الغرزه هنايا، ندخل الابره ونرجع نضرب في الثوب، ندخل هنايا في هاد الغرزه نلوي 2 لويات على الابره، ونرجع لهاد الغرزه نلوي 2 لويات، ونجي لهنايا نلوي 2 ديال اللويات. هذا هو الضريس ديال 3. شفتوا البنات؟ هذا الخيط من الاحسن تبقاو قابضينه باش الحبيك ما يعوج لكمش. ها هي الحبكه الاولى، شفتوا يعني قابضاتو. ها هي الحبكه الثانيه، ها هي الحبكه الثالثه، ودفي الخيط الفوق. ها هي الرابعه، ها هي الخامسه، ها هي السادسه. شفتوا البنات؟ تحاولوا تطلعوا هاد الرويس هكا بالابره باش يجي باين. نرجع نخدم معكم وحده اخرى. ها هو الضرس ديال 1 دابا خدمتو. نرجع نضرب في الثوب، غنخدم طريس اخر، ونجي لهنايا ندخل الابره نلوي 2 ديال المرات. هنايا كونا الضرس ديال 2، نرجع نضرب في هاد الغرزه، نرجع نخدم هنا في هاد الغريزه، نضرب في الثوب، غادي نخدم لويت على الابره ديال 2 مرات، ونرجع هنا في الغرزه نلويها 2 ديال المرات، ونرجع هنا نلويها 2 ديال المرات. شفتوا البنات؟ نرجع لهاد الغرزه باش بديت الضريس الخيط نبقى قابضته بيديا تنطلع هكا. شفتوا؟ 1، 2، 3، 4، 5،
نضرب غرزة نوصل لهذا الخيط نقطعو، نبدي وحده اخرى معاكم، نخدمو الدريز ديال 3 نخدم الدريز ديال 2 غادي نرجع فيه عاد نكمل الدرز ديالي. نتمنى البنات يكون هادشي واضح. نرجع نخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الحبكه عفوا، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، ندخل الخيط نخدم غرزه وندخل الخيط. البنات الى عجبكم هذا الفيديو وعجبكم الشرح ديالي ما تنساونيش بواحد اللايك وواحد الاشتراك وشي تعليق يكون زوين. نتمنى هادشي يكون واضح، وبسلامه عليكم حتى لدرس لاحق ان شاء الله.